اهلا وسهلا الاخوان. الصراحة كنت كنطلع في الانستغرام وطلع لي واحد الفيديو اللي مجيون وعجبني الصراحة، ديال ابنه مدينتنا نهيله بوغنايم، دارت واحد الفيديو مع واحد السيدة. الصراحة عجبني الاثار اللي بقى في ذاك الفيديو. نتعرفوا على الفيديو، تفرج. شفتينا مزيانه بخير؟ مزيانه الحمد لله. صحيحه؟ الحمد لله مرضيه. الحمد لله. خاطر انا عارفه الخدمة ديالك هي ménage، ياك؟ نعم. خصني نسقسيك واحد السؤال وما ديرش مني قلة الصواب. سقسي قول. شحال المدخول ديالك في النهار؟ الا قلت لك غتضحك عليا. شحال؟ 30 درهم. 30 درهم في النهار؟ نعم. وكتكفاك 30 درهم يعني المعيشة؟ sorry الحمد لله، ما خصنا شي، ما عندنا شي، ما غنديوش معنا داك الشيء القبر، يعني غادي نعيشوا الحمد لله يا رب. يعني عايشه الحمد لله مستورة، عايشه الحمد لله بخير كل نهار مستورين بنهارو. الحمد لله، حتى حاجة ما غنمشيو بها عند الله، غنمشي غنخليو كلشي هنايا، يعني الحمد لله. غندفنوا بوحديتنا، المهم نعيشوا صافي الحمد مزيانين لله وصافي. نعيشوا مزيانين الحمد لله، وليداتنا مستورين، حنا مستورين، حنا ماشيين. الحمد لله. الدنيا هي هذه. الحمد لله. نسقسيك واش سخاتين رمضان ولا لا؟ شحال نقول لك، ديت باش كنديباني. ما يعني ما عطاوكمش شي قفة، شي حاجة، شي محسنين؟ لا. شي لا لا لا، كنمشي للمويطع ديالي نهار اللي يعني كيعيطوا لي كنمشي الخدمة ديالي، من تما كنمشي للدار ديالي. رمضان يعني مشيت عند مقدم في المولد، قالوا لي ارجع في شعبان، رجعت في شعبان قال لي ارجع في رمضان، رجعت في رمضان ليومنا هذا ما كاين والو. على قفة والله ما كاينه شي حاجة، وربي اللي شاهد وربي فوق مني وانا صايمه وهذا النهار. وصافي. انا ربي سخاني لك اليوم باش نعطيك ان شاء الله يرحم سخر شي قفة مزيونه رمضان. يرحم لك الوالدين. صافي. يرحم لك الوالدين. وغنخلي لك النمرة ديالك للناس يقدروا يحتاجوك شي حاجة، شي محسنين بغاو يتعاونوا معاك شي حاجة. الدنيا يعني صافي. الحمد لله، يرحم لك الوالدين. شكرا. هاك السخيره ديالك. بسم الله. الله يعطيك الخير، امين. الله يسر لك الامور، امين يا الله ربي. يسهل عليك. امين. يلا تتينا الله يرحم لك يسهل عليك يا ربي. الوالدين. تتينا الله يعطيك يسهل الصحة، عليك. الله يرحم يمك وبابك. امين الله يا ربي. يسهل لك الامور ديالك. امين والله يعاونك يا على ربي الحياة امين. وعلى كل شيء. يا ربي امين. الله يسهل عليك يا خالتو. الله يسهل لك الامور آمين. فيما ما خصكش يا مشيتي. خالتو، بصحتك يا وراحتك. ربي امين. ودائما القيمة ماشي في العطاء ولكن في الاثر اللي كيبقى من ورانا. رمضان فرصة باش نكونوا سبب في الخير، وما تنساوش شي حاجة صغيرة منكم. فكان هذا هو الفيديو ديالنا د اليوم. ما تنساش تبارطاجيه، تخلي التعليق ديالك لتحت، ودير like ومتابعة للصفحه. الصراحة عجبتني البديره اللي دارت نهيله، تبارك الله عليك. وهاد البديره واعرة بزاف، ما كرهناش نشوفوا اللي كيعملوا المحتوى كاملين عاملينها. الصراحة مزيونه بزاف. وانت ولا انت واش تقدك 30 درهم دوزي بها النهار؟ تهلا.